أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله रब्बिल आलमीन। आपसे एक मेरी छोटी सी गुजारिश है, आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है, हमारी वीडियो शेयर करनी है और लाइक करनी है। अल्लाह तबारक व तआला आपको जज़ा खैर अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला आपको दुनिया और आखिरत की भलाइयाँ नसीब फरमाए।